دراري مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نحاول ندوي لكم على ماستر سي سي ا كونتابيليتي كونترول اوديت. جي reçu pas mal de messages au niveau ديال هاد الماستر. الناس باغيين يعرفوا لي ماتيغ ا بريباري بور سو ماستر. دونك aujourd'hui يعني حاولت انني ندير هاد لا فيديو باش ندوي لكم على لي ماتيغ ا بريباري كونسيرنون يعني لا بيريود ديال لي كونكور راه كتكون في لو موا جويي. الوغ ما بقى ليها والو، كنتمنى انكم تقدمتوا ديجا في لا بريباراسيون. Et pour les matières à préparer, غتحاولوا انكم تفوكاليزيو على la comptabilité générale. La comptabilité générale اللي هي normalement essentielle au niveau يعني tous les masters اللي كاينين في المغرب. كتلقاه بزاف يعني في لي كونكور. لا كونطا اللي ديجا قريتو في ليسونس compta général 1, compta général 2, tout ce qui concerne normal le bilan, le CPC, les factures, les journaux. Et pour le compta général 2, les concerne normalement يعني les amortissements linéaires, les provisions, les régularisations ديال les charges, les produits, les stocks et les effets de commerce. يعني هادشي كامل ديجا قريتو في الليسونس. خاصكم ضروري انكم تريكوبيريوه، راه كيكون اوبليغاتوارمون باش دوز انك كونكور يعني ديال سي سي ا. راه ضروري ما كتلقى كونطابيليتي جينيرال، ضروري ما كتلقى اون بارتي فيها. دونك كونسيرنون يعني لا دوزيام ماتيير ديال لا كونطابيليتي ابروفوندي. لا كونطابيليتي ابروفوندي كتكون اكسبسيون بور يعني لي كونكور ديال لي ماستر. كتلقى غير قليل اللي كيديرها حيت قليل اللي قراها في ليسونس. نورمالمون كتلقى الماستر ديال سي سي ا سويسي وعين الشوق. سي سي ا عين الشوق هما اللي كيديروا لا كونطابيليتي ابروفوندي. ضروري ما كيديروها هما، يعني ديجا كاين اللي قراها في الليسونس، قراوها هما في الليسونس. اي بور لي زوتر فاكولتي راه بحال دابا حنا في اكادير، ديجا في اكادير ما كناش قرينا لا كونطابيليتي ابروفوندي. يعني غير في لا بيريود ديال لا بريباراسيون ديال الماستر حاولت انني نبريباريها. كونسيرن هاد لا بارتي هادي غادي نحاول ننصحكم انكم تشوفوا يعني الكور ديال ابو الجواد بروف عين الشوق. هو نيت اللي تكلف بالسي سي ا. الوغ غادي تحاولوا انكم تشوفوا الكور ديالو ديال كونط ابروفوندي، راه كيشرح يعني شرح مزيان وكاينين يعني دي زيكزيرسيس. غادي تحاولوا انكم تفوكاليزيو على داكشي اللي دار، ويعني كنصيحه واللي عنده لي زوتر كور راه ماشي مشكل، يعني حتى هما يقدروا يعاونوكم. كيما قلت لكم يعني كونسيرن لا كونط ابروفوندي على ما جي نوتي ايسي، يعني كاينين بور لي بارتي اللي خاصكم تفوكاليزي يعني بور لي فارياسيون دي immobilisations. كاين l'immobilisation acquise, l'immobilisation produite, immobilisation par voie d'échange, immobilisation à titre gratuit. Et pour les amortissements aussi يعني dérogatoires, exceptionnels et puis accélérés. يعني هادو كاملين لي شوز اللي خاصكم تفوكاليزيو عليهم في لا كونطابيليتي ابروفوندي. كاين لي سوبفونسيون aussi ديال l'investissement ديال l'équilibre. وبالنسبة لي زوبيراسيون اللي بيلي en monnaie étrangère, écart de conversation actif et passif. Et puis il y a les pertes et gains de change. Et puis il y a aussi les écarts de conversion actif et passif. Alors concerne هادشي اللي كما قلت لكم يعني concerne la comptabilité approfondie. وكما قلت لكم يعني اللي سورتو بوزي دون لي ماستر سي سي ا سويسي عين الشوق. يعني فاش كتلقى بزاف الكونط ابروفوندي، وحتى ان يو سي جي ديال كازا حتى هي كتكون، ولي اف اس جي سي ديال فاس. يعني كيحطوا الكونط ابروفوندي في لي ماستر ديالهم. بوغ لي زوتر ماستر ديال لي فاكولتي اخرين يعني راه تقريبا ما كيحطوهاش. يعني ما عمرني شفتها في اكادير، وما عمرني شفتها يعني في بني ملال ولا في مكناس ولا بحال هكا، يعني ما عمرني شفتها. Donc concerne aussi la finance d'entreprise. يعني حتى هي parmi les matières اللي خاصكم توجدوها. يعني l'analyse financière de la gestion financière داكشي اللي ديجا قريتو في semestre 4 et semestre 5 في الليسونس. l'analyse financière كما كيعرف اي واحد يعني l'analyse ديال le patrimoine des fonctionnels, les ratios, les indicateurs d'équilibre financier. Et puis on a le choix d'investissement في la gestion financière، يعني داكشي ديال l'aval, le TRI, le DRC. Puis on a les choix de financement, la méthode de décaissement effectif, l'avant ajusté. يعني هادشي غير concerne la finance d'entreprise. داكشي اللي قريتو في l'analyse financière وداكشي اللي قريتو في la gestion financière. يعني خاصكم ضروري انكم تا هاد لي دو خاصكم توجدوهم وبزاف نيت، حيتاش كتلقاها بزاف. يعني بحال دابا جيستيون فينونسي يعني با مال دو فوا كنلقاها انا في لي كونكور، يعني ديما كتحط هي obligatoire. Alors pour la fiscalité تاهي
يعني كونسيرنون لياس لي ارتافيا، راه كاين عاوتاني اللي ما قراش لا فيسكاليتي، كاين اللي ديجا ما قراش مزيانه ولا ما قراش كامله. حاولكم انكم تقراو كلشي، بحال دابا ليير كاين اللي قرا غير مثلا ليير سالاريال ما قراش الاخرين. حاولوا انكم تشوفوا الكور ديال نميلي. نميلي راه تقريبا يعني عنده واحد الكور مزيان، غادي توجدوا فيه مزيان يعني وتفهموا فيه لا فيسكاليتي اون جينيرال. وكاين الكونترول جيسون، يعني ماتيير كونترول جيسون حتى هي داكشي اللي كو كومبلي كو بارسيال كالكول هي اناليز دي زيكار. يعني كتحط بزاف سي سي ا. اي كونسيرنون لوديت، لوديت نورمالمون يعني ما كتلقاهاش بزاف في لي كونكور ايكري، سورتو يعني كتلقاها في لوغال. لوغال يعني با مال دو شي واحد يعني كيسولك على لوديت، مثلا داكشي ديال الكونترول انترن، ديال لوديت انترن، اوديت كونطابل فينونسي، ايماج فيدي، لا سانسيريتي، لا ريغولاريتي. هادو كاملين يعني لي شوز اللي هما سامبل غتلقاهم غير في الانترنت، وغادي تحاولوا انكم تعمروا ريوسكم يعني به. وباش الا تحط لكم داكشي في لوغال راه غادي تجاوبوا مزيان. حيتاش ضروري خاصكم ديجا في الوقت اللي فاش كتبريباريو ليكري ديما خاصكم ديروا اون باراليل مع اللوغال، يعني توجدوا او ميم طون ليكري اي لوغال او ميم يعني اون باراليل. باش في لو جور حيتاش فاش مثلا فاش كدوز اكري نورمالمون راه دغيا كيخرجوا لي ريزولطا يعني باغ اون سيمين كيخرجوا انك تقبلتي في الاكري، وكيعطيك 2 جور ولا 3 جور قليله باش انك توجد لوغال. الوغ سكيفي خاصك يعني ديجا تكون كتقرا فاش كتوجد ليكري توجد اي لوغال يعني اون ميم طون. وكنتمنى ان الفيديو يعجبكم، وشكرا لكم بزاف. يعني حاولت انا ندوي لكم على لي ماتيير بريباري، و بون كوراج، وكنتمنى لكم التوفيق، وكنتمنى لكم تقبلوا في ماستر ان شاء الله. بون كوراج، ا تري بيانتو.